هل كايا هيموت؟ كل الإشارات بتقول إن اللحظة دي قربت وإننا ممكن نودع كايا في نهاية الموسم الأول. بس السؤال، هل فعلاً هيمشي؟ ولا في مفاجأة مستنية في اللحظات الأخيرة؟ تشيهان يطرد مينا من القصر. الصدمة حصلت. تشيهان خلاص فقد أعصابه وطرد مينا برا القصر، وكمان تشيهان بيسيب رسالة وداع لعالية. قبل ما يسيبها تشيهان كتب رسالة وداع فيها كل اللي مش قادر يقوله. الكلام مؤلم ومليان مشاعر، الضغط بيزيد، وصداقات تطلب من تشيهان يتجوز مينا. تفتكروا مين القاتل؟ الشكوك حوالين حسن ونديم ولا أجمل، بس القاتل الحقيقي لسه مستخبيه. خليكم معايا للآخر علشان نحل اللغز سوا. عالية أخيراً تعترف بحبها لتشيهان. أيوة، أخيراً قالتها، بس الغريب إنها اختارت في نفس اللحظة تبعد عنه. مينا والسر الكبير، هل هي فعلاً حامل في ولد؟ ولا دي خدعة جديدة منها؟ وإزاي هتقنع صداقات بعد ما السر ينكشف؟ خليكم مستنيين المفاجأة، ظهور شخصية جديدة ووداع حزين لأوزكان اللي هيسيب المسلسل في حلقة القادمة. والمفاجأة الكبرى، زواج نارا وشاهين. الحلقة دي مليانة مفاجآت ومشاعر وانقلابات. خليكم معايا لآخر الفيديو علشان نعرف مين قتل بوران. هل كايا هيموت فعلاً؟ كل ده وأكتر هنعرفه دلوقتي. استعدوا. قبل ما نبدأ عندكم دقيقة، لو لسه مش مشتركين في القناة يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. المواجهة قربت وقرار صداقات هيقلب كل حاجة. في أول المشهد صداقات هتطلب من تشيهان إنه يتجوز مينا. بكل برود هتقول له هي اللي هتجيب لك طفل، هي اللي هتكمل نسلك، مفيش داعي تفضل متعلق بعالية. لكن تشيهان هيرد بنظرة كلها تحدي، وهيقولها بكل وضوح مراتي هي عالية ومحدش يقدر ياخد مكانها. وهنا الصدمة تبدأ. تشيهان لأول مرة بيعترف علنا باللي كان مخبيه، بيعترف إنه بيحب عالية وإن حبه ليها عمره ما مات. حتى وهو ساكت كان قلبه بينطق باسمها. بس المفاجأة لسه ما خلصتش. تشيهان هياخد خطوة محدش كان متوقعها. هيروح لمينا ويبص لها بعين فيها حسم ويقول اللي بيني وبينك هو الطفل بس، مفيش حاجة تانية، وانتهى كل شيء. وبيقرر يطردها من القصر. رد اعتبار قوي جدا لعالية قدام صداقات وقدام الكل، قدام العالم كله. لكن مينا الدموع مش هتفارق عينيها. لأول مرة تحس إنها خسرت المعركة، وإن تشيهان قلبه كان دايما مع عالية. بس هل هتستسلم ولا هتستخدم السر اللي في إيديها؟ الحلقة دي مش عادية أبداً. تابعوا معايا لآخر الفيديو عشان نكتشف مع بعض المفاجأة اللي محدش كان متوقعها خالص، واللي هتغير كل أحداث المسلسل. الحلقة الجاية هتكشف لنا مفاجآت. أول حاجة هتصدمنا هي وداع أوزكان اللي هيضحي بحياته علشان ينقذ نارا. لحظة مؤلمة جداً هتخلي الكل يسكت، بس أكتر واحدة هتتأثر هي عاليان. هتنهار حرفياً وهتعيش أسوأ صدمة في حياتها، لأن أوزكان ضحى بنفسه علشانها وفقد حياته وهو بيحاول يحميها. في وسط الحزن شاهين هيقف جنب نارا، هيساندها بكل حب وهدوء، وهيطلب منها إنها تتجوزه ويفتح لها باب جديد للحياة بعد الوجع اللي عاشته. المفاجأة، الزواج ده هيتم بمساعدة تشيهان اللي رغم كل اللي بيعدي بيه حابب يشوف أخته نارا سعيدة، حتى لو صداقات كانت رافضة تماماً الارتباط ده بعد وداع أوزكان. الوجع لسه مخلصش. عاليان بتنهار أخيراً وبتروح لوالدتها فكرية اللي كانت دايماً حضنها وسندها وقت التعب. ولأول مرة عالية بتتكلم من قلبها، بتبكي وبتقول بكل وجع أنا بحب تشيهان، بحبه من كل قلبي، بس خلاص هو هيكون عنده طفل ويمكن حياته لازم تكمل مع واحدة تانية غيري. بتعيش صراع صعب جداً ما بين إنها تفضل جنبه أو تسيبه يعيش دوره كأب وتغادر القصر وتنسحب من حياته علشان هو يكون مع ابنه. بتبص الفكرية وتقولها الراجل اللي حبيته هيبقى أب، بس مش مني، من غيري. وفي نفس الوقت دينيس بيكون حزين جداً، حاسس إن وجود الطفل الجديد هيخلي تشيهان يحبه أكتر منه وإنه ممكن يبعد عنه. لكن عالية ما بتقفش تتفرج، بتتكلم مع تشيهان وبيقرروا سوا يواجهوا الموقف ده بحب ووعي. تشيهان هيمسك إيد دينيز ويبصله بعينه ويقوله أنا بحبك وهتفضل ابني، واللي جاي هيكون أخوك الصغير وإنت هتكون الكبير اللي يحميه ويخاف عليه. لحظة مؤثرة جداً
هيقدر فيها تشيهان يطمن دينيز. في الحلقة الجاية عندنا قصة. أول حاجة، مينا ممكن حامل، بس مش في ولد زي ما قالت لصداقات، لأنها اتفقت مع الدكتورة إنها تقول صداقات إن الطفل ولد. ده كله خدعة عشان تبقى ثابتة في القصر وتحتفظ بمكانها. بس بعد ما تشيهان طردها من القصر، مينا مش هتستسلم، وخطتها هتبدأ تتوضح أكتر. هتبذل كل جهدها عشان تبعد عليا عن تشيهان وتثبت إن مكانها هو القصر مهما كان. والصدفة هتكون لمصلحتها. هتكتشف السر الكبير اللي مخبي عن الجميع. بوران هو ابن أجمل، ودينيز حفيد أجمل. السر ده هيبقى ورقة رابحة في إيد مينا هتهدد بيها صداقات. يا توافقي إني أبقى في القصر، يا أطلع وأكشف لأجمل إن دينيز حفيده الحق. وبالطبع صداقات هتضطر ترضخ وتسمح لمينا تعيش في القصر عشان مصلحة العيلة والسر ميوصلش لأجمل. أما بالنسبة لكايا، هنتفرج على قصة جديدة وأحداث مشوقة مع إبك اللي ظهورها في الحلقة الجاية هيكون صدمة كبيرة لزيرين. وبالنسبة لديمير، هو هيزعل جداً على زيرين لأنه عارف إنها بتحب كايا، وهو قرر يتزوج، وكل اللي حصل كان بسبب قراراته وأفعاله. بس السؤال، هل ديمير هيقدر يسيب زيرين تروح لكايا؟ أعتقد إن الوقت فات، وزيرين مكانها دلوقتي جنب ديمير اللي اتعلق بيها جامد ومش قادر يعترف بحبه ليها حتى لنفسه. نيجي دلوقتي لأكبر وأهم مفاجأة في الموسم. مين هو قاتل بوران؟ هل هو أجمل؟ ولا حسن؟ ولا ديمير؟ التوقع الأقوى إن أجمل هو اللي ورا كل ده. أجمل موقفش بس على دور المتفرج، ده اتفق مع العصابة ونسق معاهم اتفاق مع حسن عشان يقتل بوران. السبب؟ أجمل عايز ينتقم من صداقات، وكمان انتقامه مش بس منها اللي خدعه وخان ثقته. أجمل قرر إنه يوقع حسن في شر أعماله. أبلغ العصابة إن حسن هو الوحيد اللي يعرف مكان بوران، والعصابة على طول هتلاحق حسن وهيتعاون معاهم، بس مقابل واحد واضح: يوصلوا لبوران ويقتلوه. يعني القاتل الحقيقي هو حسن، بس هو مش لوحده. العصابة متورطة معاه في الجريمة دي، والحقيقة ورا كل الخطة دي هو أجمل نفسه. والصدمة الأكبر هتكون عند صداقات لما تكتشف إن قاتل بوران هو أخوها اللي كانت فاكراه وسندها وأمنها. وكمان أجمل لما يعرف الحقيقة الصعبة دي ويكتشف إن بوران مش أي حد، إنه ابنه الحقيقي. الصدمة دي هتخلي أجمل يعيش في دوامة من الندم، لأنه هو بنفسه تعاون مع العصابة عشان يقتل ابنه. ده غير الألم النفسي اللي هيعانيه لما يواجه الحقيقة دي. وننتقل دلوقتي لأهم بارت في الحلقة، لحظة وداع مؤثرة بين تشيهان وعالية. تشيهان هيضطر يودع عالية لأنه مسافر، وده مش سفر عادي، هو رايح سوريا عشان يلاحق قاتل بوران. المواجهة دي هتكون قوية جداً ومليانة خطر. بس قبل ما يمشي، تشيهان هيكتب رسالة وداع لعالية. في الرسالة دي هيعبر فيها عن خوفه الكبير إنه لما يرجع يلاقي عالية ودينيز تركوه وراحوا، وهيقول لها إن وجودها هي وابنهم هو أجمل وأغلى حاجة في حياته، وإنه لو حصل وتركوه هو هيتهدم ويضيع. الرسالة دي هتكون مؤثرة جداً. في نفس الوقت كايا مش هيرتاح لأنه هيلاحق نديم والد ديمير، والمواجهة بين كايا ونديم هتكون قوية ومليانة توتر. وبنفس الوقت شاهين هيلاحق نديم كمان، وده هيخلي المشهد مليان صراعات وضغط. تشيهان هيجي معاه زيرين كمان، وهما مع بعض في المواجهة دي. بس هنا المفاجأة الصادمة، سيارة كايا تنقلب فجأة أثناء المواجهة. السؤال الكبير اللي الكل بيسأله، هل كايا هيموت؟ أنا أتوقع لأ، مش هيموت، لكن هيخسر بصره لفترة معينة زي ما حصل مع شخصية صخر في مسلسل الهيبة النسخة العربية. يعني الحادث ده مش مجرد حادث عادي، هو خطوة درامية كبيرة من الكاتبة عشان تضيف نكهة الأكشن والتشويق. والمثير أكتر إن لو الكاتبة أخدت فكرة فقدان البصر من الهيبة، يبقى لازم تكون النهاية برضو فيها لمسة من الهيبة، وخصوصاً حدث مهم يخص شاهين، عشان النهاية تبقى قوية ومشوقة. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ودايماً مستنيين آراءكم في الكومنتات. شكراً لمتابعتكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.